بشار ذبحنا، ضربنا بكيماوي، ضربنا بسكوت، ضربنا بدبابات، ضربنا بقذايف، ضربنا بعنقودة، ضربنا بأسلحة محرمة دوليا. يعني إذا بيترشح يعني هذا لا، لا، لا يمكن ابدا، ما بنوافق على، ما بدنا اياه يا اخي، ما انا حابينه يا اخي، ما بدنا اياه نهائي. لك ما فيك شرف، انت ما فيك شوق، لك انت ما فيك مخ، انت ما فيك دماغ.